كان عمري وقتها 12 سنة. كان أبي متزوج من امرأة أخرى ومضى على زواجهم 2 سنين. وقتها أتت للعيش معنا في نفس البيت، مما أثار غضب أمي. كانت بداية معاناة الأسرة بأكملها حين دخلت علينا تلك المرأة وعلى وجهها قناع ملامح الحنان والطيبة. كنا صغار لا نفهم، لكن أمي كانت مدركة لكل شيء من البداية. كانت ابنة خالة زوجة أبي مدرسة شخصية لي. في يوم أتيت إلى أمي وشكيت لها بأن المدرسة لا تشرح لي جيدا كي أفهم، وكانت زوجة أبي جالسة، فبدأت تدافع عنها وتتهمني بأني غبية لا أفهم. وأمي ردت عليها: أنا لم أتفوه بكلمة. وبدأ الخصام. أتى أبي بعد أن سمع المشادة بينهم. أمي ردت بهدوء وسكتت، لكن زوجته أطالت الخصام وعدم الاحترام. هددها أبي بالطلاق إن لم تسكت، لكنها أصرت وطلقها أبي، فأتى باللوم علي. ما ذنبي أنا إن شكيت وضعي؟ بعدها بأسبوع أو 2 أبي كان يكرهنا جدا، لم يعد يرانا كأولاده بل كأننا أعداء له. وبدأنا نسمع أصواتا بالمطبخ: أواني تسقط، نذهب ونرى كل شيء على وضعه. تكررت معنا هذه الأحداث دائما، وهنا بدأت معاناتي. عندما أنام أرى بأني أهرب، لكن من ماذا؟ لا أدري، حتى أني أرى وحوش وأستيقظ مفزوعة. لم أكن مواظبة على صلاتي. وبعدها رأيت توقيعا على يدي اليسرى يبدأ من اليسار وبقلم حبر، مع العلم بأننا نستخدم الجاف. وأصبحت مرعوبة، أريه لبنات جيراني وأختي، وذهبت كي أغسله فلم يختفي، وبدأت أبكي. وعندما انصرفنا من المدرسة أردت أن أريه أمي فوجدته اختفى. وبعدها بأيام كنت نائمة، استيقظت فوجدت نفسي ممددة كالميت، وملابسي مرفوعة، وملابسي الداخلية أيضا، مع العلم أني أنام كالأطفال ويجب أن أتغطى لأن الجو بارد. فأخبرت أمي، لكنها لم تصدقني، أو ربما لا تريد إخافتي. بدأت أشيائي تختفي، وبعدها بيوم أو 2 أجدها بنفس المكان، مع العلم أنني بحثت هنا، والأحلام لا تفارقني يوميا. بدأت البكاء والخوف. من ماذا؟ لا أعلم. أخرج من المنزل أرتاح، أعود للمنزل أرتعب وأخاف. أردت الانتحار 2 في الحمام، لكن خوفي من الله منعني. السكين بيدي والغمام على عيني، لا أفكر سوى بالموت. يسألني أبي وأمي: ما بك؟ أقول: لا أعلم. كان أبي قاسيا معنا، لكن لم يكن السبب. أتت جدتي وجدتي رحمة الله عليهم، أخذوني عندهم يعتقدون بأني مصابة بحالة نفسية. كنت أحب الوحدة. وقتها أمي تركت البيت وذهبت عند أهلها، وإخواني بعد أن يكملوا دراستهم يجلبهم جدي. أبي صار مجنون، يضرب ويسبب لنا الرعب. كنا نخاف أن نجالسه. خفت من أن أبي يريد إرجاعي عنده، فهربت من البيت دون وعي. لكن أين هربت؟ للجبال. بعدت عن منزل جدي 14 كيلو في 6 ساعات. لم أكن بوعي. في منتصف الليل في الخلاء لوحدي. تعبت من المشي والبكاء، لكني لم أخف من صوت الكلاب وسواد الليل. حين أتذكر موقفي الآن أستغرب من قوتي وعدم تفكيري. أخيرا عندما تعبت غفوت على طريق وعر. في الصباح أتى شخص مع أطفالي للذهاب للمدارس، ورآني ممددة وعطشة، فطلبت منه ماء. سألني: أنت من أي قبيلة؟ لم أجب، فتركني وذهب ليجلب الشرطة.
ولم تمر الساعة حتى أتت الشرطة وأرجعوني لجدي. كنت أبكي وأريد الانتحار. جلبوا لي شيخ بمجرد أن رآني وقرأ علي أخبرهم بأني مسحورة في مكان نجس. قال: أعطوها هذا الماء. لكن لم تخف معاناتي. يبحثون عني فيجدونني فوق الجبل. كنت لا أتكلم، فقط أبكي. لو أي أحد من أخوتي الصغار غلط علي أبكي، على كل شيء أبكي. كنت بحزن وكآبة ورعب. الأحلام أتعبتني. حدث معي موقف عندما رأيت الذي يسكن أخي الكبير كان يريدني أن آتي، فهربت. هذا طبعا في الحلم. في الحقيقة أخبرني أخي الذي يصغر بأنه صحى من النوم ورأى شخصا فوق أخي. أخبرته بالمواصفات فقال: نعم، كنت أرى أشياء بأحلامي تتحقق بالواقع. طبعا بعض الأحداث لن أذكرها، أحتفظ بها لنفسي. في يوم قالت لي إحدى صديقاتي: اقرأي سورة البقرة يوميا. والحمد لله بعد قراءتها مدة 3 شهور لم تعد لي تلك الأحلام. أحسست بأني مرتاحة نفسيا. النهاية.